وري وري. معاك يا الخضرة نديرو حالة يا خويا. قلبي راح دم، قلبي راح دم. يا ربي رجال تاعنا يفرحونا في السودان، يديروا القلب يفرحونا في السودان ان شاء الله يا ربي. يا الهواري خويا ما تخافش، حنا les Algériens نخافوا، حنا الجزائريين نخافوا. انا هذيك اصاحبي راني دهشان انايا. قول لي واه وين تفرج الماتش تا؟ انت قول لي وين تفرج الماتش. انا على بالك ما نجمش نتفرج في الدار، انا منرفي نعشي مهرس تلفزيون ولا حاجة. انا بالك تفرجها في القهوة. راك تضحك على القهوة. انا رايحين للسودان، ها ماركينا. ترى يا سيدي انت مريض، انت مريض، انت malade يا السودان. اسمع، صغار كبار المرضى وراهم رايحين، تزعق ولا صافي غادي نتفرجها في ام درمان في المريخ en direct. اباك بلي تبانوا لي نتوما في زوج مرضى. على ال billet تاع السودان شحال يدير؟ يدير 9 ملايين، انت عندك 9 ملايين انت؟ يا محمد بكري كان يدير 9، بصح دروك ولا يدير 2 ملايين، 2 ملايين. 2 ملايين تسمى كيما وهران عنابه. روح شوف، روحنا بعد شوية على الدار. شحال قلت لي شحال يدير؟ غادي نفهمك غير بشوي. كيفاش 2 ملايين؟ فاهم. هو كان يدير 9، دروك جا الدعم الحكومي، تسمى الحكومة راهي معاونة، غادي يدير 2 مليون. passeport ك وزيد 2 ملايين كيما انايا. وانت ما تجيب 2 ملايين؟ راك تعرف الشيبانيه متهليه فيا وكلشي، naviguer شو كي دير تسلف، هذا واجب وطني خويا. على بالي واجب وطني. كي غادي ندير؟ عشان نديرو صاحبي دروك نروح نديرو الحفلة، نديرو ال cortège، ومن بعد ربي يجيب الخير. اسمع، 2 ملايين جاية جاية. اسمع، نروحوا للسودان وفي الميدان الصح يبان. نروحوا للسودان، نروحوا للسودان، نروحوا. l'Algérie بلادي ساكنة في قلبي، qualifiés وان شاء الله يا ربي، كيف بكري ما جا الصد باللومي. Allez les Verts، l'Algérie بلادي ساكنة في قلبي، qualifiés وان شاء الله يا ربي، كيف بكري ما جا الصد باللومي، وعاودها يا سعدان. حنا نعطوها للدار خويا، ريحوا شوية وانت خويا دير المجهود تاعك، دير المستحيل، دبر دراهم. الا دبرت عيطني المرقه في المطار، راه باقي نهار. ساعة ان شاء الله المرقه في المطار، ربي يجيب الخير ان شاء الله ربي. يا ربي الزين كي غادي ندير انايا؟ نبيع ال portable تاعي يدير 500,000، ما يشريش البي. نبيع ال survêtement تاعي دير 200,000، نبيع التلفزيون شيبانيه مرقلي. يا ربي كي غادي ندير باش نروح السودان؟ صار ربي يجيب الخير. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. انا اليوم غادي نقول لك حاجة، هاد الجار غادي نهضر معاه، ها مشي نوض بك الصباح على بكري غدا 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 غدا، شنو يخدموا؟ faïence، راهم يخدموا dalle de sol، ها شنو يخدموا؟ كاين ال marteau تاع اللوح، كاين ال marteau تاع الموس، ها ما يديروش جواري، كاين جواري نعداهم انا، ها وزيدك حاجة اخرى تهضري مع عبرتها اليوم، ها اليوم تهضري معاها. ناس جواري في اللي تبات نقرش صباح صباح تنقرش، روح سول داك راه يدير، راه يعمر في كارته، راني خايفة على فرنسا ولا اسبانيا مصطفى. حي حي هو اللي تاع اسبانيا، ها هو اللي تاع اسبانيا، ها وانا نديها لكم، راه نديها للبحر، راكم ما يعرفش يعوم، ها ويديرها والله ما يهود. ها نعم الشيطان قلعي هاد الصلاح من راسك، فاسي كلشي سافيني. صباح الخير حاجة، كي راكي الحاج؟ بركة. صح صح صح. كي راكم لاباس؟ يا الله كي راكم لاباس؟ الحمد لله ولدي. الحاج البارح سمعتك تنازع، كنت مريض؟ لا. انا تهولت. نحسب. صح. كنت نحسب. تهولت عليك شوية انا البارح. لا كنت نحسب. شوف الحاج جاتني هاد ال convocation. ها حوجي انا، ها حوجي انا. حوجي انا، حوجي انا كنت عارفها، كنت عارف انا واش درت. ها الحاج ما كان ها هكا توقفني على كوبري. ها شتي ولدك؟ سقسي راه. ها هو هارب تما ديكابتك وهارب. ها قولي اش درت، قولي اش درت. ها حوجي انا، حوجي انا. ها شوفوا الاولاد، ها شوفوا سيدي، ها شوف اش تفهمني، اش تفهمني، قولي اش تفهمني. ما درت والو الحاج، حقا راه غير نفهمك. عاودي هذه convocation تاع خدمة ماشي تاع la police. شوف الحاج، هم عيطوا لي في حاسي مسعود باش نفوت concours. ها شوف قلب قلب الحاج قلب. غادي نفوت concours الحاج ان شاء الله. هيا غاية كي نربح ياه ونخلص غاية. نتهلا فيكم. الله يسهل ولدي، الله يسهل. نتهلا فيكم غاية، نسيكم العمرة. وانت تهمي فيه غادي يروح اسبانيا ويروح راهي في بلادي هنا ويخدم راه سوناطراك. الحاج ودي والله لا غاية، والله لا غاية. الحاج عطيني 200,000 باش نركب نغدا الحاسي مسعود. علاش 200,000؟ ها باش نركب باش نروحوا بنوض ابي. لا لا حاسي مسعود. واه باش نروحوا الحاج. ها حركي ما هم يحرقوا الغاشي وصاي. ودي ما كاش تما، كاين الرملة ما كاش بحال كاين حرق الحاج. كيف حرق؟ فترة ال train يقعد 7 سنين وما يوصلش الحاج. كيف ال train الحاج؟ انا الشيطان الحاج. هي راهي مزيره. هذا المستقبل تاعي وكي غادي نخدم نتهلا فيكم نتوما الاولى ما. تصوفج ولدك ولا حرق؟ لا ماشي حرق، ما فيها والو، يدير هكا يوصل. الحاج 200,000 هي normalement كثر، ما بغيتش نغبنك. وري راه فينا العيد، على بالك بزاف صوالح الفحم كسموه الشوايه وغادي بزاف صوالح. بصح الحاج بصح المستقبل تاعي ولا الشوايه. ها نهضروا قال لك هضره نيشان الحاج. حاضر الحاج، الحاج ننظر كي نجبدهم ننظر. يردهم لك، يردهم لك، يعطي يردهم لك. بارك الله فيك الحاج. اي روح ولدي روح. عزيز عليا والله، لا عزيز عليا. صحيح والله اذا عزيز عليا. اي صحيح صحيح. الحاج راني رايح وقلبي راه محروق. ما على بالي بلي غادي توحشنا، واش كاين تليفون، راه كاين ترسلنا بريات، كاين كلشي. لا ماشي قلبي محروق ماشي عليكم. خاطر على بالك نهار اللي غادي نفوت ال concours ال match تاع l'équipe nationale، تما قلبي محروق ماشي غادي نشوف الماتش تاع l'équipe nationale. كي ديما تشوفهاش. في الصحراء كي غادي نشوفه. راه سوناطراك وكاين foyer تماك وكاين l'ambiance وكاين قنيطه ويديروا لكم الشربات ويديروا لكم يا قال لك يا partout l'Algérie كاع فيها l'ambiance. الحاج بصح ما تجيش كيما هنايا، هنا كي تربح نخرج برا في الحومه ونسود زغرات ال fumigène، هذيك هي l'ambiance نحوس عليها الحاج. الشيطان وحاسي مسعود ما فيهاش. يا اذا شوفوا حنا هنا نشعلوا fumigène وهذيك شاعلين وحدهم. معليش الحاج. مالك الاخر خويا؟ والله الحاج ماش عارف، والله الحاج والله ما على بالي. كي ماشي درك عطيناك دراهم ما فهمناكش، عطيناك دراهم قلت لنا 200,000. شو غادي نديرو؟ سمعني مليح. ها اتشو هذيك 200,000. اتشو هاي الحاج. ها 200,000. ديروا l'ambiance هنا، ما تروحش. ما فهمتش حاج كيفاش؟ ما تروحش، ديروا l'ambiance هنا. كيف ما نروح؟ ما هضري معاه، المستقبل تاعي كيف ما نروحش؟ خليه الشيري يروح وعيط لي في ال portable، هاني نربحوا البوله ان شاء الله، بربي نربحوا. انا زغرت لك في ال portable، سمعت زغريتك. ان شاء الله زغرتينا كاع ان شاء الله، ان شاء الله. عطية نربحوا الحاجة ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. شوف غادي نعلمك، غادي نعطيك 200,000 تعاود تهضر نديها لك définitif. صاير الحاج. هي روح معاك الخضراء ديري حاله. الحاج دعوا لي. صاير روح، راك رابح، روح. رابحين رابح والله. الله يعاونكم يا رب العالمين. يا ولدي الله يسهل، يا ولدي الله يسهل. سعيتوا. امين يا ربي، يا ربي ولدي السترة يا ربي. امين يا ربي ولدي السترة يا ربي. امين يا ربي فرحنا ولدنا ان شاء الله ينجح في هذا ال stage هذا، وان شاء الله ثاني نربحوا. غادي نربحوا نبتها في المنام. نبتها في المنام. والله ما بغيت نقول لك، انا فتح لي ريح. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 خليني 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. راني خايف يا مصطفى خويا، راني خايف. شوف راك خايف، انا والله الخوف ما ركبني، والله ماني خايف وراني حاس، وعلى بالي كاع les Algériens راهم حاسين، اما انا كبير بز صغير شحال حاجة كاع راهم حاسين بالربح وغادي نربحوا ان شاء الله يا ربي من فمك الربح. انا نقولها لك نربحوا. بصح كاع هكا وراني خايف. شوف يا les Algériens ما يخافوش اخلا درجه الركب، وانت شفت الجزائري يخاف؟ ما يخافوش، فاهم؟ شوف ثورة غادي نحكي لك على الثورة. شو الثورة كي دايرة، وجيش دخل هنا، جيش درنا له هاك هاك، خرج يجري تخلوط. والله ونربحوا ال fiche عليا. عملي هكا والله. شد في كلامك. هات الخمسة. هيا روح. 1 2 3. ارجع. l'équipe تعرفها؟ l'équipe شت صاحبي. علاه؟ ها؟ نعرفها. انا ما نعرفهاش، انا نعرف القدم، انا نعرف بلومي، نعرف ماجر، نعرف عصاد، نعرف بصاوله، نعرف. يا ودي هادو génération واحدة اخرى. ها قول لي هكا، قول لي هذاك وقت وهذا وقت. حيه كبيرة. ود خويا ونربحوا. ونربحوا نربحوا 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 نربحوا. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. العودة للخلف لا يبدا اللي مازال ما دخلش في المباراة بحاجة الى بعض الدقائق حتى ما نجمش. ماذا يفعل المغني؟ الحل واحد. الحل واحد هو العرقله، ولكن باسي ما تريبليش ما تريبليش. هذا هو اللعب، هذا هو. هيا يا صاحبي معليش معليش، مليحة مليحة، ما تجيش الامور هذا صاحبي. لا ما تريبلوش ما تريبلوش. التسديد التحضير. معليش معليش انا ندخلهم فيهم. اخرى لصالح النخبة الوطنية مع مجني الذي ادى مباراة في المستوى في القاهرة. يعود الى الخلف، محاولة الفتح وتوزيع الكره العالية مهمة للمنتخب. جانب المنتخب ارسقه وهاني سعيد يبعد الكرة. المتابعة الجيدة. كبرى مليحة. l'arbitre راه يخدم غاية. l'arbitre والله لا في المستوى. هيا هيا نادر بالحاج خويا فرحنا بال gauche. من نادر بالحاج الكرة ثابتة ملعوبة. يخرج الكرة. ودي ودي بيده يحول الكرة إلى ركنية ولمصلحة المنتخب. ارجع ارجع ارجع. مشي الهواري هذا وباليسرى مثل ما حدث في الاولى يمكن ان تتكرر في الثانية. والله لا تقول هو كيف هذاك ولدك السيدة يخلق الله من الشباب 40. هو من نادر بالحاج، يحاول نادر بالحاج. اي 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 يا صاحبي يا كراني على هذه ثاني. اسكت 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 تتزعق مع سعدان تاعو. voilà voilà شو راهم يبينوا سعدان مسكين والله. صبروا صبروا يا محمد. voilà تعرف ان المدرب صوته تنعكس تماما على العناصر فوق ارضية الميدان. سيد معوض تدخل من مغني والى رمي التماس. انصار المنتخب الوطني الجزائري فوق مدرجات ملعب المريخ الذي يحتضن هذه المواجهة، سيدخل التاريخ هذا الملعب. روح الحين عليهم شكرا يضربوا ولا سيدي. ارجع ارجع. هو لا هواري شنو قلت لكم؟ يا لا هواري هو لا وين راه يدير شني؟ والذي حوجي انا حوجي انا حوجي ويكون مصلحة في هذه المباراة بين ابو تريكه. يلعب كره مع احمد المحمدي لاحمد حسن، محاولة لابو تريكه من هناك على الجهة. هيلة مقطوعة وتدخل الدفاع ورائع جدا. والله لا الهواري سيكونفيرميت بلي والله لا الهواري، والله لا الهواري. من بعد نقول لك خليني نكمل الماتش، خليني نكمل الماتش. المنطلق على الجهة اليمنى في المرة الأولى نادر بالحاج تمكن، ولكن أحمد المحمدي وصلت الكرة وحاول فوزي شوشي ببراعة كبيرة في وسط الميدان. الكرة دائما لدفاع المنتخب الجزائري، الإبعاد مغني كريم زياني يلعب كرة من هناك ليبدأ. هيلا محاولة التسديدة. الهدف الأول Viva! 1 2 3 viva l'Algérie. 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 يا ودي شت هذاك ال joueur هذاك عنتر، سموه عنتر حتى بصح تاع عنتر. على بالك عنتر بكري؟ بكري شكون اللي غلبه؟ تا واحد، تا واحد ما يغلبه عنتر. غادي يقولوا عنتر، بغيت تولي عليه عنتر ولا؟ هاك يقولوها، هذيك معناها هذيك. شوف ضربناها لهم الارض، اقضبها. ضربناها اسماء، اقضبها. وين سكن الشيطان؟ ما غضب والو، ما غضب والو. انا تما زغرت. يا حول. انا فرحانة، انا مطرحنا انا وجارتي، قلت لها نربحوا، قالت لي ما نربحوش. لا تربحوا. قلت لها عشان، قلت لها كون نربحوا شنو ديري؟ قلت لها ديري مسمي والرقاق وجيبي لي، عاد ما تصبحوش بالقهوة والرقاق ولا. ارواح. السلام عليكم. السلام. كراك خالي؟ هاي لاباس الحمد كراك يما؟ يا ما غادي نحكي لك، على بالك من رحت الحسين مسعود نخلعوا فيها، ديروا لنا تما concours، يا ونقص فوق النار 80 درجة الحرارة وننقص les pompes، الجن اكليتهم، تاع شنو قالوا لي تما؟ قالوا normalement انت تجي حتى دروك، normalement انت كوراك من بكري agent sécurité تاع المدير هنايا في سوناطراك. يا ما عطر يحيى يضربها في القلب دخلت، حنا كاع ما شفناهاش، نوضنا الشعب بلا ما شفناها، يقلبها زياني، 1 2 3 4، يقيسها يقلبها بوكر بصدر، يعطيها المطلوب، تضرب البارو، ال gardien نقص الحضاري، حنا نوضنا ما تمركش، يا يقلبها بوكر 1 2 3 4 طانو، وحنا واه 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 ويضربوها. Gardien gardien، ويا واش نقول لك على ال gardien، يا تقولي قط شنو شي يعطوه له في 90 وينقص عليه، واه تقولي دير الرسولات فكري خلو في راسي اكلينيهم. اهضر معايا انا، ها مو تعرف البوله، انا اللي نعرف البوله. ربحناهم 1-0. على بالي. على بالك البول كاع ما شفناهش حنا. حنا شفناه. ها حنا شفناه في التلفزيون وعاودوه لنا قريب واحد 5 خطرات ولا 15 خطره، وعاودوه برا لونتي. ايه راك ايه راك ايه راك ايه راك. حنا كنا في السطاد بصح ما شفناش كاع كي دخل، كنا في ال foyer نتفرجوا ما شفناش كاع كي دخل، حتى شفنا العمال ناضوا ويران حتى شفنا البول. ايا يا وزياني بويا من يديها نرقد، 1 2 3 4 يعطيها المكني، خلعو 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 يا با يا بو قرة طاكي ولا يدير طمع طاخ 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 يطلقها مني. شا غادي نقول لك ما تعمرش راسك يا بويا. شاوشي ينقص كي القط، خلعني شاوشي خلعني يا بويا، ابا كاع نخلو فيه صاي نديرو حاله في la Coupe d'Afrique ان شاء الله. يا با كاش هذا العام مالك شهر لا راه يتفرج في الخرطوم بصح ما شفتاش. وين راه؟ راه منا مسكين يسلم علينا بقانا على خير، راه داير شابو ما شفتاش. لا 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 عنده قرون. لا والله بويا ما عطيناه 200 مسكين باه يخدم. شفناك انا بويا يا شفناك بويا كاع صحاب السوداء كاع يشبوني بالك كاش واحد الشبه يحسبني. شفناك شفناك انا واه تهضر صح. دوك غادي ندير لك دروك، ها غير باغي نوض نخبطك بدماغ. ها يا بويا يقول لي روحت للصطاد ولا ما روحتش؟ شوف بويا غادي نقول لك الصح سبحان الله بصراحة، على بالك انا هذه l'équipe nationale و l'Algérie والعلام يتمشوا في دمي، كاع صحابي راحوا l'Algérie كاع راحوا، اللي نروح للصطاد هكا بعيني نشوف ما نجمش نقعد هنا بويا. Voilà هذا شاني باغي انا، راني باغي صوالح كيما هادو من عند ولدي. ها انا كون قلت لي نردك؟ لا ما نردكش، نعطيك 2 مليون وتروح للخرطوم. لما ماذا بيا واحد من الدار يروح، ها شاركنا ما كانش، ها لا انت فزت طلع درت لها هكا راحت. لا قلت لي نعطيك 2 مليون. ها العيد معليش، يا العيد يا سيد هواري راه كل عام qualification لا راحت ما توليش. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva.